سؤالي أسأل للحزب الإسلامي، عندهم العشيرة أكبر؟ عندهم العشيرة أكبر لو حزبهم؟ الحزب الإسلامي إخوان اللي راح اشتكى على حزبكم قبل أيام، صهيب الراوي راح اشتكى، أصلا لا يؤمن بالعشائرية، خليه يروح يشتكون عليه، خليه يزيدون الشكاوي أكثر بعد. ولا يؤمن بالمجتمع ولا يؤمن بالاستقرار، وعبيد الأسيادهم. الأحزاب الأخرى اللي اشتغلت وخربت محافظاتنا وباقت ونهبت ودمرت وخربت، انتم تعرفوهم واحنا نعرفهم، لا تفتحوا لهم باب ولا تمدوا لهم فراش، دول ما يصلحون. هاي المشاريع هي نفسها، انا قاعد اشوف نفس المشهد مال 2012 و2013 يريد يكررونه بطريقة اخرى. لا تقبلوا لهم اياها. صوتكم هو حصانتكم، صوتكم هو امانتكم، من تروحون تودون لمكانكم، صوتكم هو مستقبلكم. هاي النساء اللي موجودة وهاي الشباب اللي موجودين امانه، امانه بعناق شيوخ العشائر، وامانه بعناقنا اولا.